Hello سنابي، شلونكم؟ شلون احنا بمروجي الاشاعات؟ الناس التافهة اللي قاعدة على البيجات تدور لايكات. همسة ماجد ميته وذمه الخلود، في ذمه الخلود وميتة مدري وين بالتاجي. الله يموتكم ان شاء الله، الله يقرضكم ويخلصنا من عندكم. لا اله الا الله. هذا اللي يرش ماكو بال traffic light. كارهته مثل ما كاره هذول الاشاعات. يا اتق الله بمروج الاشاعات، اتق الله بالناس اللي تحبنا. يعني انا ما بيا شيء ان شاء الله، بس العافية. شكرا اللي يحبوني يظل بالهم علي. فديت. طبعا راجعه هلكانه من الشغل، بس لازم اشكر الناس اللي تحبني وتقدرني واللي هداياهم ما تتوقف. عشقي وحب لا ينتهي إلى الأبد. المتيمة إيناس حبيبي النوسة، شكرا على الماكنتوش، وشكرا على الهدية الجميلة. Thank you thank you إيناس، أنا أحبك أكثر. شنو بعد عندنا؟ عندي هدايا من محل كريستال، شنطتين جميلة جدا. هاي الشنطة الثانية كياتة، ما عندي هاي الألوان. Thank you، شكرا. محلات كريستال. إلى الإعلامية الجميلة صاحبة القلب الأبيض همسة ماجد، كل الحب والتقدير لك. محل كريستال للأحذية والحقائب، شكرا. وصلتني بعد هدية، طبعا هاي من الصبح صبحت بس ما لحقت أصورها، من تركواز لاند. تركواز لاند مكانهم بالمنصور، خلف مرطبات مشمشة، عمارة العز، مقابل مجمع الليث بالمنصور. عندهم sale 30%، عندهم ماركات عالمية ألمانية وإيطالية وفرنسية. هذا كارت التخفيضات، شكرا لكم على هذا ال eye shadow، علبة ال eye shadow حبيت، الوان ترابية تجنن، كلش تفيدنا بالدوام. شلون راح افتحها؟ ايوه عافيها مو بطلة، اول مرة بحياتي اسويها. حبيت كلش، شقد حلو، حبيته كلش حلو. هذا ال blush حبيت، هذا بلاشر.